وما مسلمة عليك وقالت لك الله يرضي عليك الا تعطينا دراهم باش ناكلو. عرضي لها السلام وقيلا قالت السي علي عنده قهوة ماشي بونكا، الا باغية تجي تقهوى مرحبا بها. ما تريحش في القهاوي تاع الرجال، قادر روحك. تربحي. زعما شاه. ما تحسبيش كيف امك على المعلم. كان ما دخلك، راني نهضر معاه، ما يقوليش امك تريح في القهوه. شوفي، تروحي تدرقي وجهك عليا sinon راح نضربك بسبعه. والكلمة اللي مديتها لنا؟ كلمه؟ واش من كلمه؟ على انا جبتكم ونسيتكم؟ شحال من خطره وقفت معاكم وعاونتكم، عرضت عليك خدمة ها باش تعيشي بها انت وخوتك، رفضتي ما قبلتيش. ما تقرصنش عند مرتك. الله يسهل عليك، ما عندي ما نجي نصرف عليكم. شواله، نفكرك باللي انت سباب خويا باش راه في الحبس، ونفكرك باللي السلعة اللي حكموها عندها تاعك، وهما الاولاد البايه كاع شادين. او عندك la police هنا في الدوره، روحي روحي تشتكي روحي.